مشاهد، مشتري، مشاهد مش مشتري. انت مشاهد. برافو. اهم شيء inconscient، اهم شيء inconsciemment. تسمع صوت اكو سبب؟ لا شغال المصور يعني دول ابو الصوت ما شو مبسوطة فيها اللو، شو مبسوطة فيها لو ناطرتيها مبسوطة فيها. زبطت معي. ايه اعمل لي حالك ابدا. اول مرة حسيت فيها. شو بيه؟ ده عايز له مرة يتسلق فيها. اديله على نفوخه. عم بحكي انا مصري، عم بتكلم مصري معه مندردش. يطلع معها شعر. انا ببلش حسب ليكي. لا ما منه عاطل يعني، غنيتي اضبط من قبل، اضبط من هذيك المرة. بس فيك تغني full voice يعني، فيك يعني مش كل وقت falsetto ومش كل وقت voix de tête، يعني مش كل وقت تغني من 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 ايه عندي مشكلة هاي. عندك مشكلة. طب كيف بدنا نحل المشكلة؟ لا بعد technique vocale وهكا. please ضروري. ان شاء الله. okay. حلو واحد يشد بالمغنى، يعني ال nuance ما بتيجي غير وقت تستعملي صوتك full voice وتستعملي falsetto. مرات في كثير مطربين فيروز بتغني falsetto معها بس ما بتحسي، ما مرات بتغني بس ما بتحسسي، بتعرف كيف تقلب لانه بتعرف ال harmonie تبعها بصوتها كبيرة. في ناس اذا قلبوا صوتهم بين ال voix de gorge و voix de tête بتحس الفرق دغري بيصغر صوت. صوتك كل وقت عم بتغني ما في power، يعني عم تاكلك دينا، يعني كل وقت عم بتغني full voice. هلا بعرف انه بتريحي حالك بالمغنى اكثر اذا غنيتي نص صوت. نص الصوت بضعف من قيمتك، يعني القيمة اللي بتغني فيها. لو شو ما تعملي عربه ما راح تبين معنا وقت تغني falsetto، فهذا ضعف. بشتغل على الموضوع.